السلام عليكم. صباحتوا لاباس عليكم؟ الحمد لله. دابا الصباح هذا، دابا انا نط مع 6 غادي خارجه نتمشى في البلان كما شفتوا. بقى الضبابه كطيح اللي حداك ما كتشوفيهش. دابا راحت مقاوده هذا مع الشمس، يلا جايه الشمس طالعه. شو سبحان الله الضبابه، شوف الضبابه اللي حداك ما تشوفيهش. خرجت نتمشى شويه الساعه كاينه الضبابه بزاف، الضبابه مغلق. ها نتوما معانا صبحوا تربحوا ان شاء الله. اللي ناوي يدير شي حاجه نهارو زين ان شاء الله وتقدالي. الشمس يلا جايه طالعه. دابا 7 انا نط مع 6 وما بقيتش ما قديش نزيد حتى لهيه الضبابه وما كاينش شي واحد خارج. يلا الشمس جايه طالعه، انا خارجه جايين معايا الحراس جايين معايا الكليبات حاشاكم، هما جايين تابعيني، جايين حارسيني ما خايفين عليا سبحان الله. شافوني خرجت وتبعوني وحاضيني نبحوا باش ما خايفين عليا. شافوا الظلام وداك الشيء. حنا لكن في الدار كيجيو قدام الباب يبقاو يغوتوا حتى يصبح الحال، ما يخليو حتى واحد يدوز حدا الدار. ها هما بجوج ها واحد وها واحد. شو كي تيدير؟ شو زعما انت راني حاضيك سبحان الله تما دايرين بحال بنادم. وكنقول لهم رجعوا ما بغاوش يرجعوا. هان هاي الشمس عاد جايه طالعه. عند البركه هذه الجلسه تاعت الماء دايرينها كيجمعوا فيها الماء، دايرين التيو برونشين التيو مع البير، وكيجي التيو من حدا الدار من لهيه وكيديروا هذا التيو ويكب هنا الماء باش يسقي البلان. صاوبها يوسف هي باش يكب الماء هنايا ويتجمع الماء ويعاد يبرونشي تاني فيه التيو وكيطلع له الماء البلادي يسقيه على غايه ما يسرحوا لهم تنقيط راه البيوت ديالو راه باش يصاوبوا لهم التنقيط، يصاوبوا لهم هذوك يصاوبوا فيهم المواقن. شحال هادي كانوا طالقين الماء في البورنيات تيطلقوه اللي جاي برونشي ويسقي بالنوبه، كل واحد يسقي نوبه. دابا غيديروا لهم هاد الخدمه زوينه في هذوك البيوت فيهم المواقن ديال كل واحد وبلادو، كل واحد والبيت ديال المواقن راهم بناوهم ليهم وغادي عادي يطلقوا لهم داك التنقيط كوتا كوت. ايوا شوف الضبابه راه ايمان جايه هي وهدايه راهم كيبانوش كاع سبحان الله. اليوم الضبابه غيكون الحال سخون كما شفتوها. بيت هذا في بلادنا هو ها واحد اخر حتى هويا التيوات ديالهم باش غيديروا ليهم هذاك كوت باش يعرفوا كل واحد شحال خسر ديال الماء. هاد التيوات كلهم غيتفرقوا على البلاد. وهذا كانت بكري هذه كيقولوا لها البورنيه، هي باش جا المهندس هندز البلاد وقالدها داروا ليهم هاد البورنيه وتحت منها راه كاين القوادس جايين من الواد من هذيك الساقيه اللي لهي راه صورتها وشاركتها معكم البارح. وكانوا عيحلوا هذيك يدوروا هذيك رايه ويديروا القادوس وكيدوز الماء يسقي. ها واحد اخر ثاني، ها بيت اخر ثاني وحداه حتى هو التيوات نفس المشكل ديال هادو. هذه كيقولوا لها الساقيه، الطريق هذه كيقولوا لها الساقيه، يعني تحت منها كاع دوك القوادس كبار، دوك القوادس الكبار ديال السيمه جايين من الواد.
وكل بلاد دايرين لها، كل ارض دايرين لها بحال هكا، وغاديه مصاوبه مبلانينها مقادينها. داكشي بالمهندس كان داز شحال هادي وتيتر البلاد وقاددها. وها هي بورنيه اخرى تاني حدا هاد البيت كما شفتوا. ها هي القواضص ديالها دايزين في الارض، حتى هي ها هي ديال الحديد من هنا ومبرونشينا حتى هي تحت الارض. داكشي داز واعر مصايبينو. ها هو التيوات، شحال من تيو هنايا باش يتفرقوا على الارض. كما شفتوا انا جيت لراس البلان، وصلت تحديت البلان، انا وصلت للشانطي. ها هو هذا دايز من على البلان ومسافه باش وصلت. مبغيتش نطول الفيديو. هاي الشمس بدات دابا كتطلع، وهني واحد الضبابه ما نقولش لكم عليها الضبابه، كاينه الضبابه بزاف. كاين اللي حداك ما تشوفي. هذا شانطي دايز من هنا على راس البلان. حديت دابا البلان وصلت هنايا. الزروعات تبارك الله، كاين الزرع. شو هذيك دايره بحال حلاله، راه هي في وسط الزرع. الشجره دايره بحال حلاله، كيقولوا لها هنا ربيانه، هذيك تيقولوا لها ربيانه. ها واحد الشانطي تا هو غادي من هنايا، مسافه مشيت. يلا كان هذا هو الفيديو ديالي ديال الصباح. مشيت شويه انا وايمان وهدايه، وصورت لكم كيفاش تيكون الاجواء في الصباح، الهدوء وسبحان الله والهواء زينه هنايا. ما والفاش في داري، ما والفاش نوض مع هذا الوقت هذا ونخرج، ولا ما كنخرجش والله. ما والفا نوض هاد الوقيته ونخرج، كنوض وليني ما نخرجش. دابا هنايا الخرجه عاد نزاهه زوينه والدنيا زوينه. هي الشمس بدات كتوضح مزيان، بدات الشمس كتبرق. شوف الهواء والتمشى ديال الصباح. يلا بالسلامه عليكم. كان هذا هو الفيديو ديالي ديال الصباح. بالسلامه عليكم، ودوزوا بخير وتلقاو الخير.